المبالغ التي استلمت من النظام السوري الخائن العميل نأكدها مرة أخرى مثل ما كنا نأكدها في السابق، والرسائل المتبادلة، الخطط المشتركة، بما في ذلك التدخل عسكريا من جانب سوريا عن طريق الإسقاط المظلي بملابس عراقية. راح تسمعون كل هذا، وأرجو أن تتماسكون وتضبطون نفسكم، لأنه الثوار مطلوب منهم أن يتماسكوا في النصر، مطلوب منهم أن يتماسكوا في حالات مأساوية من هذا النوع، لأنهم ثوار ومناضلين. هذا العراق الجبار تتآمر عليه وتشيله تحطه بحضن حافظ الأسد اللي كل عيوب الشرع بيه. قلنا لهم: يابا احچوا للقيادة، احچوا للقيادة، مو سويتوا، احچوا للقيادة ليش تآمرتوا.